بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. أولئك هم شر البرية. أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. ذلك لمن خشي ربه. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.